Restaurant le dictateur, علاش bon, c'était un nom stratégique شوية فهمت. C'était quelque chose de marketing. جبدنا الاسم هذايا en premier lieu pour attirer l'attention. علاش pour attirer l'attention من غير ما نقلقوا عباد من غير ما نوجعوا لحتى حد. جبدنا حبينا نعملوا ان تيم. اليوم في تونس عندنا كونكورونس كبيرة تبارك الله. يا بوكو دو ريستورون قاعدين يحلوا فهم برشا حاجات باهيين ومزيانين وعباد قاعدة تخترع كل مرة في حاجة جدد. اليوم باش تحل ان ريستورون سي با مش سهلة كيما قبل. باش تحل ان ريستورون يلزمك تجدد، لازمك تجيب حاجة جديدة، لازمك تخليف اللي تعمل حاجة بنينة وتعمل سيرفيس باهي وكل شيء، يلزمك تجيب لهم حاجة جديدة. من العباد اليوم بالانترنت وبالفيسبوك وبالجوجل وباليوتيوب عباد تعرف شنو صاير في العالم الكل، عباد قاعدة تخترع في حاجة جدد. اليوم علاش احنا في تونس اليوم ما نزيدوش نعملوا حاجة أخرى جديدة زادة وندخلوا فيها بتي تيم فهمتني، ان كونسيبت. ديكتاتور اليوم اون 2017 فهمت. ان 2017 الحاجات اللي تعديوا علينا باش نقول لك انا من 2011 ما هو من قبل 2011 الديكتاتور فهمت موجودين من 2011 حتى اليوم. بالكش الموضوع هذا ولا يتجبد اكثر في تونس. اليوم احنا جبدنا حاجه تبدا مواكبه معناتها ماشيه مع شنو صاير في العالم شنو صاير في الدنيا. دونك سمينا اسم لو ديكتاتور. لو ديكتاتور هذايا علاش سمينا هكايا؟ باش ان شاء الله العباد لي كليون بوتونسيال تاعنا كل شيء يقولوا شنو هو الريستورون هذا فهمت. هذيك لا بروميير توش علاش سمينا الاسم هذاك. الاسم هذاك من بعد وراه فما ان تيم. التيم هذايا اللي هو معناتها كما تنجموا تشوفوا لهنا عندنا في ريستورون يرمز على لي ديكتاتور فهمت. لي ديكتاتور اللي موجودين دون الموند اللي توجدوا فهمت، واللي توا موجودين زاده واللي بالكش باش يكونوا انكور موجودين لقدام. بون الدنيا توا التاريخ تيقولوا لنا. دونك شعملنا دخلنا لهنا عملنا دي كاريكاتور تكونوا واضحين بالكدا خاطر نعرف فما عباد يحبوا الديكتاتور فما عباد فهمت يزيدوا لاتر فهمت. الديكتاتور عندهم هم اللي احنا ليه مش هذاك الموضوع. الديكتاتور سي حاجه موجوده في العالم هذا، حاجه سي دي في حاجه واقعيه صارت. ما حتى حد نجم يقول ما صارتش ولا باش نكذبوا على بعضنا ونقولوا لا وكيفاش. هذا صاروا فما دي ديكتاتور صاروا في العالم هذا، حكموا في بلدان عملوا برشا حاجات خايبين ميم سي عملوا زاد حاجات باهيين فهمت. دونك اليوم حبينا نعرفوهم حبينا نقولوا شكون هم العباد هذوما. حطينا تصورهم عملنا ان تيم فهمتني ديكوراسيون كي تخرج عليهم شويه فوالا معناتها بوبخي تو. علاش سمينا الاسم هذاك الاسم ولا في الديكوراسيون مشينا حبينا نقدموا اكثر. دونك دخلنا في الاسامي نتاع البلاوات نتاعنا. كي جينا نسميو في الاسامي نتاع البلا نتاعنا بيان سور مش نجيو معناتها ميم سي ان بلا ينجم يكون ان فيلي فهمتني، ان فيلي دو بوف فهمتي اللي هو موجود فهمتي برشا بلايص. احنا مانيش باش نسميوه فيلي دو بوف، نسميوه حاجه ترمز ديما تعاود ترجع للديكتاتور. مثلا فيلي دو بوف مسمينه ليبرتي غري. ليبرتي غري الليبرتي دون لا ديكتاتور حاجه ماهيش موجوده معناتها سي بتيت توش دومور فهمت. شنو ياخذ باغ اكزومبل في وسط الاسامي اخرين شنو عملنا كيفاش سميناهم الاسامي هذوما. جينا غزلنا فما ليفر فهمتني كتبوه دو زوتور فهمتني اترونجير على لي بلا بريفيري فهمتي شنو اللي ياكلوا لي ديكتاتور، شنو اللي اكثر حاجه تعجبهم لي ديكتاتور. اليوم عندنا اون كارت احنا سي فاريي فيها فهمتني فيها الفري دو مير فيها دي فروماج فيها حاجات بالليغوم فيها حاجات بلا فياند فيها حاجات بالدجاج. دونك خدينا دي بتي رابيل على الحكايه هذيا فيو كو احنا نستعملوا في التيم نتاع لي ديكتاتور. زعما كيما نقولوا الديكتاتور الفلاني اللي كان مثلا ماو زيدونغ كان قبل يحب اللحم. اليوم احنا عندنا لازاني باللحم وعندنا لازاني بالدجاج. دونك لازاني ماو فهمتي لازاني اللي باللحم خاطر ماو يحب اللحم. لازاني بالدجاج فما نوت ديكتاتور اسمه نيكولاي يحب الدجاج دونك لازاني نيكولاي سميناها هكا. فما كيما نقولوا سالازار غير معروف سي ان غران ديكتاتور هذاك بل كان يحب برشا الخضره. عندنا مقرونه بالخضره سميناها مقرونه سالازار. عندنا باغ اكزومبل تالياتا دونغي. تالياتا هذا سي ان بلا كيف كوزيني كي فيها ا باز دو فيلي دو بوف ومقرونه كل شيء. سي ان بلا كي اسي كومبليكي. احنا عندنا اونري 3 كان يموت على لي بلا كومبليكي دونك سميناها تالياتا دونغي. فهمت سي دي بتي رابيل كيف هكا. عندنا البوراتا كي ان فروماج ايطاليان تري تري بون دايوغ. سباغيتي عملنا بالبوراتا احنا هنا فهمت مشخص هكا بالكتير شيء سميناها بوغاتاليتير. علاش ترمز على ريجيم توتاليتير اللي هو سان ريجيم موجود في وقت لي ديكتاتور. دونك حاولنا كل مره نعملوا دي رابيل في لي نوم تاع لي بلا نتاعنا
باش ديما نقعدوا في وسط التيم هذايا. مازلنا محضرين لكم برشا حاجات اخرين بيان سور ان شاء الله بيانتو باش نزيدوا نكور نوفيو ونزيدوا نعملوا حاجات اخرين جدد، خاطر فيكم يوتيليز كان معناتها دي حاجات دو سيزون ما نستعملوش حاجات ماهمش فريش، فهمت، سواء الخضره ولا سواء الواحد. بيان سور كيما توا بيانتو توفى الوقت نتاع الجناريه باش نوليو فهمت نبدلوا دي زوتر بلا، كيفاش نبدلوا دي زوتر بلا عندنا برشا اسامي اخرين جدد زاد حاطين. حبيت نقول زاد اخر اللي الريستورون تاعنا الحمد لله معناتها تو مازال محلول بقدرة ربي باش يقعد محلول، فهمت، ميم سي صارت وحبوا عباد تقلقنا وحبوا عباد فهمتني يعطلونا شويه في الخدمه نتاعنا. الحمد لله يا ربي زاد فما برشا عباد اخرين شجعونا، برشا عباد اخرين وقفوا معنا، وبرشا عباد اخرين يتبعوا في الحاجه اللي احنا عملونا، وفرحانين برشا بالحاجه الجديده هذه اللي تعملت، وعطاونا القوه الحقيقه، وعطاونا فهمتي الشجاعه باش نزيدوا نكملوا نشدوا ونزيدوا نكملوا نفرحوا بدياناتنا ونعطيهم حاجه بينا. وجوسكا اجوردي بقدرة ربي بيبنا محلولين ونرحبوا بالعباد الكل.